السبب القلاع، احنا راهم عام الاول مربيين شاريين تاع رومانيا مازال المال، احنا راه عام الاول شاريته الناس ب 6 ملايين ومربيه شاري الخروف عام الاول ب6 ومربيه. كيف اللي شاري ب6 وصارف عليه يبيعوا لك ذاك ب5 ولا ب9 ما يلقاش روحه. ماهوش سمسار، الموت تاع المال كي تشري ذاك انت 100، انت كي تشري 100 خروف، انت كي تشري 100 راه ما تنجحلكش 100، راه على الاقل تنجح لك منها 70 80، الاخرى يديها العام ويديها المصاريف ويديها العلف، هذه اللي راهم قليتها. وثاني حاجة هذه الثروة هذه الا ما وقفوش فيها الناس راها ملتها خلاص، راح تروح من جبال الارض بيضاء جفاف، المحميات محبوسين، العلف اسمع اللي راه دار العلف ودارسو ماهوش دارسو، المعزه ما يعطوا لها العلف، الخروف ما يعطوا له العلف، الكبش ما يعطوا له العلف، هم يعطوا قال النعجه يعطوا لها 20 ولا 24 كيلو، هذه كي قفة رمضان حتى حيه. احنا نعجة صباح نعطوها كيلو والعشوه كيلو، نعجة راها كلات بنها وزادت جنب منها، ماكله بنها وماكله جنب منها، كنت تحسبها.